अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम आपको अपने इस चैनल में खुशामदीद कहते हैं। आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वुज़ू से फारिग होकर दुआ सीखेंगे। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من المتطهرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.